Bonjour, j'espère que vous allez très bien. Alors, كنت كنهضر بزاف على الناس اللي باغيين يكملوا قرايتهم بالنسبة licence professionnelle. وعلاش؟ لحقاش غير فقط la plupart ديال les questions اللي كانوا كيجوني خلال يعني concernant هاد le sujet. Donc dernièrement بزاف اللي سولوني قالوا لي علاش ما كتهضرش على الناس ديال الماستر، وكاينين des étudiants اللي باغيين يدفعوا الماستر هذا العام وكي préparer وقالوا لنا اشنو غادي ن préparer. Donc باش نكونوا حنايا مفاهمين، انا ما كنفهمش في les filières كاملين كيف قلت لكم auparavant. انا كان التخصص ديالي l'économie و logistique، كملت في logistique، ولكن selon mon expérience الناس اللي باغيين ينجحوا في الماستر والناس اللي باغيين يوجدوا الماستر، بغض النظر على ال filière اللي انت كتوجد ليها، راه كاين جوج ديال الحوايج اللي انك غادي ت baser عليهم كيف ما باش تكون ال filière ديالك. اول حاجة، من طبيعة الحال انت فاش قريتي ديك licence fondamentale ou bien licence professionnelle، راك درتي واحد دوزتي واحد le stage، خدمتي على واحد البحث. الناس ديال licence fondamentale كيقولوا كيخدموا على البحث pardon، والناس ديال licence professionnelle كيديروا ال PFE، وكاين اللي كيدير mémoire. ال PFE c'est-à-dire projet de fin d'études، وال mémoire mémoire de recherche، الذاكرة كيف ما كنقولوا. المهم كيتشابهوا في شي حوايج، كلهم عندهم نفس ال principe، سواء درتي PFE سواء درتي mémoire، سواء خدمتي على قلنا PFE، سواء درتي mémoire، سواء درتي البحث، راك خدمتي على واحد sujet. كتختار واحد sujet اللي هو thématique، كتمشي كتخدم عليه، وانت في داك ال rapport اللي صوبتي في ال PFE ديالك راه خدمتي على thématique كيف قلت لكم، خدمتي على واحد ال problématique، درتي واحد ال questionnaire تمايا اللي هو هذاك اللي كنت كتقاد واحد ال questionnaire كتعطيه الناس كيجاوبوا عليه، من خلال هذوك les réponses كدير انت des diagrammes، كدير واحد la statistique. Donc انت داك ال PFE ديالك ولا ال mémoire خاصك تمشي تقراه مزيان، تفهمو، تشد هذاك ال sujet détailler مزيان، ما تزقل حتى شي حاجة، تقراه من A حتى Z، لحقاش راه غادي يسولك على ال PFE. وانت في ال présentation فاش كت présenter في l'entretien ديال الماستر كتحاول تقول لهم في الاخر وراني خدمت على واحد ال PFE في هاد la thématique telle que، وكتقولها هو موراها كيقول لك قول لينا شنو هو هاد، عطينا شنو درتي في هاد البحث، وكتبقى انت détailler ليه. الا كنتي bien maîtrisé داك البحث ديالك راه غادي نقول لك راه بواحد 50% انك كتضمن النجاح ديالك في داك l'entretien. علاش؟ لحقاش كيلقاوك انك ضابط المسائل ديالك مزيان. هذه من جهة. من جهة اخرى كاين donc قلنا quel est votre projet professionnel. هاد la question اللي ضروري انها غادي تسول لك، غادي تطرح عليك pardon، فاش تكون كدوز l'entretien ولا l'examen oral ديال الماستر. Donc اللي intéressé يمشي يراجع ال PFE ديالو، وكيف قلت لكم راه كيتشكل اكثر من 50% ديال انك ت sélectionner في هذاك le master. ولكن الا ضبطت les chapitres ديالك راه دويت عليهم في الاول ديال الفيديو، حاول انك تضبط مزيان هذاك ال PFE ديالك، حاول انك حتى الا ما كنتيش خدمتيه مزيان في ديك ال période اللي كنتي كتقرا فيها، درتيه بالزربه، حاول تعاودو. علاش غادي تعاودو؟ الا بغيتي تنجح، الا بغيتي تخدم، يعني انا دابا كندوي مع الناس اللي intéressés، غتعاودو لحقاش وانت كتعاود فيه كت taper عاوتاني في ال Word ولا شوف فين صوبتيه، غادي ت maîtriser كثر وتقدر تحيد الحوايج اللي انت ما اللي ماشي الحوايج اللي كانوا غير زايدين كنتي بغيتي غتعمر، وكدير واحد ال conclusion وكتزيد ت maîtriser كثر، هكا انك كتضبطو. من غير هاد المسالة هادي راه ما عرفتش الا كانت شي طريقه اخرى، ما عرفتش. المهم انا بالنسبة لي هذه الطريقة اللي مزيانه لانك تقدر تكون غادي ضابط بها المسائل ديالك. اما بالنسبة les autres questions كيف قلت لكم راه على حسب ال filière اللي انت دافع عليها، راه ما يمكنش نجي نقول لك انا راه كيسولوك في هاد الحاجة وفي هاد الحاجة. واحد مثلا راه كاين اللي غادي يدفع في الميكانيك، اللي غادي يدفع في la biologie، راه les filières كثار، كاينين les filières كثار، كل مرة كتبان filière جديدة. غير ما كاينين des questions les basiques الا جاوبتي عليهم، واخا ما تجاوبش على les questions ديال ال cours كيشفعوا عليك كيف كنقولوا. هاد les questions الا جاوبتي على هاد الشيء، مثلا لقاوك انت déjà préparé à l'avance ال PFE ديالك، maîtriser ديك les modèles اللي نتايا، pardon، maîtriser دوك les modèles اللي نتايا قريتي في licence، راه غادي يشفعوا عليك. يعني حتى الا ما جاوبتيش مزيان في les autres questions، راه تقدر انك يكون عندك la chance. وكاينين des questions اللي هما basiques، كيف قلنا، كيسولك على ال PFE، كيقول لك pourquoi vous avez choisi ce master، علاش اختاريتي هاد le master. هنا بالنسبة لهاد la question ولا ركزتو معايا، راه عندها علاقة بال PFE. علاش قلت لكم انا ال PFE حاولوا انكم يكون عنده واحد liaison مع le master اللي نتوما دافعين ليه؟ يعني لحقاش فاش غادي نجي انا ونقول لهم علاش اختاريت هاد le master، غادي نقول لهم voilà، اختاريت هاد le master لحقاش كنت خدمت واحد ال mémoire ولا خدمت واحد ال PFE عنده علاقه، ونقول لهم هذيك ال thématique ولا هذيك la problématique، ونبقى نقول لهم voilà، يعني انا اختاريت هاد le chemin، ماشي غير جالس مع. Et voilà، بالنسبة les autres questions اللي كيطرحوا في هاد المقابله، في les entretiens oraux ديال الماستر ولا licence professionnelle، راني كنت حطيت واحد la vidéo في la chaîne، في القناة ديالي، حاولوا انكم تقلبوا عليه ولا انا غادي نخلي لكم le lien ان شاء الله. بالنسبة les autres questions ما بغيتش نهضر فيهم، لحقاش كيف قلت لكم هضرت عليهم auparavant. يكفي انكم غادي نخلي لكم le lien تحت، كليكيو عليهم. راه des questions اللي هما حتى هما شوية des questions basiques، وكاينين des questions les pièges كنت هضرت عليهم حتى هما، كيفاش انكم تتعاملوا مع ديك la situation، كيفاش تجاوبوا. ما كاينلاش انني نعاودو في هاد la vidéo. الحاجة اللي بغيت نعطي، la valeur اللي بغيت نعطي في هاد la vidéo هي هذه ديال les PFE، حيت بزاف ديال الناس كنعرفهم فاش كيمشيو كيدوزو ماستر كيسولوهم على ال PFE وكيمشيو ما مبريبارينش، كيبقاو يدخلوا ويخرجوا في الهضره، وتما كيعرفك بلا راه غير درتي ليه copier-coller بحالك بحال الاخرين وصافي. donc الله يخليكم ركزوا مزيان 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 على هادشي اللي قلت لكم، وهذا لا يعني انكم ما تراجعوش les modules اللي عندهم علاقة بداك le master، وما تراجعوش les cours ديالكم اللي فاتوا، لحقاش هما ضروريين. وديما حاولوا انكم تكون عندكم idée على les sujets actuels. ديما كنقولها، يعني شنو واقع دابا، soit كورونا، soit la crise، يعني اي حاجة actuelle خاصها تكون عندك، لحقاش انت فاش كتدخل، surtout انا لاحظتها، فاش كتبغي دوز هاد الامتحانات ديال licence ولا ديال الماستر، كيسولك على شي حاجة hors cours. بعض المرات تيقول لك شنو واقع، شنو الراي ديالك في هذا الشيء. بحال dernièrement واحد الصديق كان دوز امتحان ديال الاجازة المهنية في واحد المدينه، وسولو، قال لي غير شنو هو، قال لي عطيني السمية ديال هاد الكورونا الجديد اللي بان، داك اوميكرون. تخيلوا معايا، pardon، كانوا هما تيدخلوا مع شي 3، كيدوزو ثلاثة بثلاثه، وحتى شي واحد ما كانت عنده la réponse من غيره هو، ونجح والاخرين ما نجحوش. donc راه شي حاجة بسيطة كتلعب لكم، كتلعب على داك النجاح ديالك في داك الامتحان. donc bon courage ليكم. غادي نخلي لكم في التحت، الناس اللي باغيين، اللي خدامين على البحث ولا ال projet de fin d'études وعندهم mémoire، غادي نخلي لكم واحد le lien وكليكيو عليه، غادي تلقاو فيه des exemples ديال des mémoires. بالنسبة للناس اللي حاصلين ما عارفينش يختاروا thématique وسميتو، غادي نخلي لكم حتى هو داك le lien غادي يعاونكم. واللي خاصو des exemples ديال des rapports يخلي ليا في ال commentaire، وان شاء الله انا غادي نتواصل معاه وغادي نصيفطهم ليه في privé. و voilà، هادشي اللي كاين. وما تنساوش انكم تبارطاجيو هذا الفيديو، حاولوا انكم تشاركوا معايا في القناه.